السلام عليكم، أهلا بكم أعزائي متابعي القناة التعليمية مدرسة الشاذلي. مرحبا بكم من جديد. اليوم غادي نشوفوا الصفحتين 30 و 31 من كتاب لو شومان دي لتر المستوى الرابع ابتدائي. الدرس ديالنا اليوم هو لو جروب نومينال سوجي، المجموعة الاسمية الفاعل، لو جروب فيربال والمجموعة الفعلية. يعني نقراو الفعل والفاعل. الدرس ديال الغرامير غنشوفوا الامثله اللي عاطينا. قال لك دي موراي اونتور لا مدينه. دي موراي كنقصدوا بها اسوار او جدران تحيط بالمدينه القديمه. لا مدينه، المدينه القديمه est très ancien. المدينه القديمه هي قديمه جدا. les rues étroites، الشوارع الضيقه se dirige vers les portes des murailles، تتوجه إلى أبواب الأسوار. واضح؟ هنا وصف للمدينة القديمة. شوفوا السؤال شنو عندنا. السؤال الأول قال combien y a-t-il de phrases et lesquelles. شحال كاينة من الجملة؟ كاينة 3 phrases. ها أنت كتبدا بماجيسكول كتسالي ب 1 بوان، كتبدا بماجيسكول كتسالي ب 1 بوان، وكتبدا بماجيسكول كتسالي ب 1 بوان. إذن il y a نقولوا كاينين 3 phrases. شكون هما نذكروهم؟ ها الاولى، ها الثانيه، ها الثالثه. الاولى كتبدا بدي ميراي الى اخره اكسيتيرا. الثانيه كتبدا بلا مدينه. الثانيه كتبدا بلا مدينه، والثالثه كتبدا بلي رو، لي رو الى اخره. ندوزو للثاني. قالك ريكوبي لو فيرب دو شاك فراز. نقول لينا الفعل ديال كل جمله. الفعل ديال الجمله الاولى هو اونتور. هنا نسطروا عليهم باش يبانوا لكم. اونتور تحيط ب، هنا اي لو فيرب اتر، وهنا سو ديريج. واضح؟ هادو هما الافعال ديال كل جمله. اذا نكتبوا اونتور اي، ثم عندنا سو ديريج، يعني تتوجه إلى، جاية من لا ديريكسيون. جاناليز، أحلل. دو كي بارل-t-on dans la première phrase؟ على من كنهضروا في المجموعة، في الجملة الأولى. قالك دي موراي، كنهضروا على الأسوار. دي موراي اونتور لا مدينة. هنا كنتكلموا في هذه الجملة الأولى دي موراي، كنتكلموا على الأسوار. إذا نجاوبوا هنا ونقولوا de qui parle-t-on dans la première phrase؟ des murailles. كنهضروا على الأسوار، يعني هما الفاعل. في لا دوزيام فراز كنهضروا على لا مدينة، على المدينة القديمة. لا تخوازيام فراز على من كنهضروا على لي رو إتخوات، الشوارع الضيقة. Comment appelle-t-on cette partie de la phrase؟ كنسميوها الجزء من الجملة، كنسميوه لو جروب، يعني الفاعل، كنسميوه لو جروب نومينال سوجي. وعلاش سميناه جروب؟ لأنه بعض المرات كيتكون من بزاف ديال الكلمات. بحال دابا هنا هما 2 كلمات، هنا 2 كلمات، وهنا 3 ديال الكلمات. داكشي علاش سميناه المجموعة الاسمية الفاعل. واضح؟ ندوزو الثانية. قالك جو ريكوبي لا بارتي دو لا فراز كي كومونس بار لو فيرب. جزء من الجملة اللي كيبدا بلو فيرب هو هذا، من هنا لهنا. واضح؟ من هنا لهنا، شفتو؟ من هنا لهنا، وثم السيريوز كاع مكيكتبوش. من هنا لهنا، هادي تاني من هنا لهنا، وهادي من هنا لهنا، وكتكمل حتى لهنايا. إذا واضح؟ دابا فهمنا شنو هو لو جروب نومينال سوجي. الجروب نومينال سوجي هو الفاعل كيبدا في الاول. لو جروب فيربال هو كيبدا من لو فيرب
حتى الاخر ديال الجمله، كيبدا من لو فيرب حتى الاخر ديال الجمله. داكشي علاش غادي كيستدرجونا باش نوصلوا لهاد الحقيقه بان هذا الفاعل والمجموعه الفعليه كتبدا من الفعل وما يليه، داكشي اللي مور الفعل. هنا قال لك في الجمله الاولى هذا الجروب فيربال شكون هو اونتور لا ميدينا. الجمله الثانيه est très ancien، très ancienne انها مؤنث لا ميدينا. والمجموعه الثالثه في الجمله الثالثه se dirige، يعني كتبدا من لو فيرب حتى الاخر. هي التقنيه باش تعقلوا على تفرقوا ما بين جروب نومينال سوجي والجروب فيربال. من يبدا لو فيرب تما عرف راه بدا لو جروب فيربال. لي بورت وتكملوا الجمله الى اخره. كومون ابيلتون سيت بارتي دو لا فراز؟ شنو كتسميو هذا الجزء من الجمله؟ كنقولوا سي لو جروب فيربال، وكنقولوا له جي في اختصارا، كنقولوا جي في يعني جروب فيربال. والجروب نومينال سوجي كنقولوا جي ان اس. Et de combien de parties a-t-on besoin pour former une phrase؟ شحال من جزء غنحتاجو له باش نكونوا جمله؟ غنحتاجو دو بارتي، جوج اجزاء. هنا يقول لك شكون هما لكال، تقول له لو جي ان اس يعني جروب نومينال سوجي اي لو جي في جروب فيربال. نشوفوا هنا جو روتيان شنو قالوا لنا هنا في هاد القاعده. قالك لا فراز سو كومبوز دان جروب نومينال سوجي جي ان اس، انا خدينا الجي من هنا ان من هنا و اس في الاول. قالك الجمله كتكون من المجموعه الاسميه الفاعل اي دان جروب فيربال والمجموعه الفعليه جروب فيربال. Le groupe nominal sujet se compose souvent d'un déterminant et d'un nom. قال لك في الغالب كيتكون جروب نومينال سوجي من ديتيرمينون و نون. بحال ملي كنقولوا دي موراي ديتيرمينون نون، ملي كنقولوا لا ميدينا ديتيرمينون نون. Le groupe قلنا se compose souvent d'un déterminant et d'un nom. Le groupe verbal commence par un verbe. قال لك المجموعه الفعليه كتبدا بفعل. مثال هانت جروب نومينال سوجي ها هو ديتيرمينون نون لو ماروك، لو ماروك. اي ان فيو بيي، هذا جروب فيربال ملي كيبدا من لو فيرب وسير حتى الاخر ديال الجمله. الجمله الثانيه لو ماروك est un vieux pays يعني المغرب بلد قديم. هنا لي دونسوز الراقصات بورت دي زابي تراديسيونيل يلبسون يعني ثيابا تقليديه ولا البسه تقليديه. هانت هادي تيرمينون ها نو. وهنا لو جروب فيربال شوف منين بدا من لو فيرب حتى الاخر ديال الجمله. ندوزو دابا الصفحه 31 في كاينات التطبيقات الكتابيه. هنا في هذا السؤال جو مونطرين اتدرب قالك جو سوليني لو جروب نومينال سوجي، نسطر على الفاعل اي جونتور لو فيرب وندور على لو فيرب ماشي لو جروب فيربال. اسمع مزيان لو فيرب واضح. اذا نسطروا على لو جروب نومينال سوجي. لو صحراء ماروكان اتير لي توريست، الصحراء المغربيه يعني تجذب السياح. اذا جروب نومينال سوجي هي هذا واتير هو لو فيرب ندوروا عليه. ما تدورش على جروب فيربال، قال لك دور على لو فيرب واضح. هنا سي بابوش سون فابريكي ا فاس، يعني هاد البلاغي ولا هاد الشرابل راهم مصابن في فاس. اذا فين هو الجروب نومينال سوجي؟ كيبدا من الاول ديال الجمله وكيسالي تال لو فيرب. لو فيرب هو هذا سون فابريكي هو لو فيرب كامل. سي ان فيرب سي ان طون كومبوزي، هذا باسي كومبوزي فيه لوكسيليير وفيه لو فيرب. هنا قالك لا فيل دو مراكش اي فوندي اون 1091. هنا لا فيل دو مراكش نمشيو نسطروا عليها هو لو جروب نومينال سوجي ولو فيرب هو اي فوندي. هنا هذا باسي كومبوزي كامل كيتسمى لو فيرب واضح. ندوزو جو كومبليت لو طابلو سويفون. نكمل هاد الجدول التالي. عطينا لي فراز عطينا جمل وقال لك جروب نومينال سوجي كتبوه هنا، جروب فيربال كتبوه هنا. واخ لي دونسوز افونس اي ريكول، دوك الرقصات ديال الاطلس فيها الراقصين كيزيدوا لقدام وكيرجعوا، هذه نوع من الرقصات كيزيدوا كيتموا جايين عند بعضياتهم حتى كيوصلوا عند بعضياتهم وكيتموا
راجعين عاود. إذا في كاين جروب نومينال سوجي حد لو فيرب وقف. لو فيرب هو هذا حدو غنوقف. يعني هنا هذا هو لو جروب نومينال سوجي. لي دونسوز. جروب فيربال كيبدا من لو فيرب تاع الاخر. افونس يتقدمون. اي ركول يتراجعون. ثم عندنا هنا سيت ارتيزون فابريك. إذا ديما قلب على لو فيرب. ها هو باش نعلمك. ها لو فيرب ديما قلب على لو فيرب هو اللي حدا منه. سيت ارتيزون فابريك دي بوتري. يعني هذا الصانع التقليدي يصنع الخزف. إذا الأواني الخزفية. إذا من هنا يبدا لو جروب نومينال سوجي سيت ارتيزون حد لو فيرب كان بدا في الجهة الأخرى. فابريك يصنع الخزف. أواني خزفية دي بوتري. ثم هنا قالك لي غوين دو فولوبيلوس يعني الأطلال ديال مدينة وليلي. دوك الحيوط الراهبين وداكشي كيتسموا أطلال. لي غوين دو فولوبيلوس سو تروف. إذا هادي جروب نومينال سوجي. لي غوين الروينة كنقولو لي غوين دو وليلي. هنا يبدا لو فيرب من هنا سو تروف توجد قرب مكناس. se trouve près de مكناس. واضح؟ Donc maintenant je m'évalue. Je place le groupe nominal sujet qui convient. هنا عطينا هذا فاعل فاعل فاعل. كنحطهم كوع يعني جروب نومينال سوجي جروب نومينال سوجي جروب نومينال سوجي. غنحطهم في البلاصه المناسبه. هما عطينا 3 البلايص خاويين اللي كيناسب شي بلاصه نحطوه فيها. هنا قالك سو تروف دون لو نور دو لافريك. شنو هو اللي كيتواجد في شمال افريقيا؟ واش الشعب المغربي؟ واش المغرب؟ واش سون باتريموان كولتورال؟ واش تراثها ولا تراثه الثقافي؟ اذا شكون اللي كيتواجد؟ هو لو ماروك. se trouve dans le nord de l'Afrique. يتواجد في شمال إفريقيا. Raconte une histoire riche et ancienne. وهنا est connu pour son hospitalité. معروف بكرمه وحسن ضيافته. إذا شكون اللي معروف بكرم وحسن الضيافة؟ هو لو بوبل. إذا لو بوبل غتكون هنا. وهنا se trouve dans le nord de l'Afrique. يعني تراثه الثقافي. raconte يحكي قصص ثرية وقديمة. إذا نقولوا تراثه الثقافي son patrimoine culturel يحكي قصصا غنية وقديمة. هنا نهضروا على لو بوبل ماروكان الشعب المغربي. لو بوبل marocain est connu معروف بحسن ضيافته. هنا قالك je remets en ordre le groupe nominal sujet et le groupe verbal puis j'écris les phrases. قالك نرتب هاد المجموعة الفعلية الفاعل والمجموعة الفعلية والمجموعة الاسمية الفاعل. هنا est un pays très ancien. إذا هذا groupe verbal. Le Maroc هو groupe nominal sujet هو الفاعل. Le Maroc المغرب مالو est un pays très ancien. هو بلد قديم جدا. est un pays très ancien. هنا raconte l'histoire de notre pays. وهنا cette exposition. هذا العرض ولا هذا المعرض هذا العرض يحكي قصة بلدنا. إذا غنبداو لو جروب نومينال سوجي هو cette exposition. cette exposition raconte تحكي قصة بلدنا. l'histoire de notre pays.
هنا قال لك جو لي لو تكست بوي جو كومبليت لو طابلو. نقرا النص ومن بعد نعمر هاد لو طابلو هذا. عندنا الطابلو شنو فيه؟ هاد الجدول شنو فيه؟ جروب نومينال سوجي الفاعل، وهنا جروب فيربال الفعل وما يليه. On retrouve l'Ahouache dans le sud du Maroc. إذن فين هو الفاعل؟ قلنا هو هذا on، والمجموع الجروب نومينال سوجي هو on. وهنا retrouve l'Ahouache dans le sud du Maroc. نكتبوها هنا retrouve الفعل وما يليه. retrouve أحواش في جنوب المغرب. أحواش هي مجموعة موسيقية أمازيغية كتضرب بدوك البنادر وكتغني واش dans le sud، وتكملو dans le sud du Maroc. الجملة الثانية elle regroupe plusieurs dizaines de danseuses، يعني أحواش كتجمع بزاف ديال العشرات ديال الراقصات والراقصين. دونسوز الراقصات. إذا نقولو elle هو الجروب نومينال سوجي، ومن هنا نبداو regroupe plusieurs العديد من عشرات الراقصات. هنا seuls les vêtements changent selon les tribus. إذا نقولو les vêtements الثياب هي اللي كتغير. إذا لي فيتمون هو الجروب نومينال سوجي، وموراها تبدا شونج سولون لي تريبو، تتغير على حساب القبيلة. كل قبيلة عندها اللباس ديالها التقليدي لي تريبو. واضح؟ وهكا كملنا الدرس ديالنا، إلى اللقاء.